الجن كيدير الصوت ديال القطط وقت ما كتجي كتبغي تقرا القران. نقرا جزء من القران نشوفوا مع بعض كيفاش باش يصير. اعوذ من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هاد الشابة هادي تونسية وبقى كيوقع مع هاد ال plan هذا بزاف، لدرجة انه une fois كتبغي تصلي ولا كتهز قران باش تقراه كيبدا الجن وداكشي اللي في الداخل ديالها كيدير داك الصوت باش ما تبقاش تسبح، وحتى فاش كتبغي تذكر اسم الجلاله هذاك الصوت ما كيخليهاش. اللهم صل على محمد وعلى ال مسحور وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم. الامر ضرها بزاف في الداخل ديالها وكتقول شنو غادي ندير باش الناس يتيقوني. خرجت بزاف ديال المرات كتقولها لدرجة انها ولات كدير des lives باش توريهم الحالة الكارثية اللي كتعيشها. واحد الشاب مغربي ايضا وقع معاه نفس الامر. واحد الدري كان كيبيع داك الماكلة ديال القطوط، وكنظن بلي هذاك الدري كان في مدينة كازا، كان عزيز عليا وكنت كنتفرج فيه. وفي يوم من الايام حتى هو غادي يلوح واحد الفيديو وغادي يبدا كيصلي فيه، وهنا فاش غادي يبدا كيقرا القران غادي يبدا كيتسمع نفس الصوت. نتوما شنو بان لكم في القصة ديال هاد السيدة هادي وفي القصة ديال داك الشاب المغربي؟